لما جيت اكتب عن امي قلت عنها شايله همي، قلت دي بتجري في دمي، قلت ياما حاجات كتير مش جديدة. لما جيت اكتب عن امي عاجزة قدامي القصيدة، شايلة سري كان زمان بيني وبينها حبل سري، اتقطع يوم الولادة واتوصل حبل الوداد. حبي ما تحولش عادة من كلام رب العباد، حبها أصلا عبادة. في التعب كانت بتسأل، جه مؤنث جه مذكر، جه بيضحك جه مكشر، جه على الدنيا بسلامة. وقتها ما كنتش بفكر، كنت ببكي وكانت بتحضن بابتسامة. وقتها ما كنتش بفكر، ده الضنا جه من الضنا. لما جيت اكتب عن امي لقيتني بكتب عن انا. لما جيت اكتب عن امي عاجزة قدامي الحروف، قام الالف زعق وقف قال لي ما تفهم يا ولا، ده انا مشترك في اسم من لا شريك له، واول اسم الالف واول ام الالف، ودي مش صدف. ربك بيخلق من العدم، ربك بيخلق من العدم، خلق الألم وهنا على وهن، شالتني لحد ما بلغت الحلم. ويا ما بتدلع عليها ويا ما بتمنى عليها، يا ما حاطتني بجناحها ويا ما دمعت في عينيها. ومن ايديا تاتا تاتا ورجلي داست على البلاطة، وداس عليها عجل زمنا وجت بتحضني ببساطة. ولما بتعب كانت تطبطب، كانت تجيب لي الشوكولاتة. كبرت فجأة لقيتني بزهق من كلامها عن السجاير، على عيال اللي مصاحبهم على الدراسة. خش ذاكر، اجي اتدلع تقولي ده انت راجل، ده اللي قدك دخلوا دنيا. بص يا ابني خلي بالك، دي السنين زي الكولونيا تحطها بتطير بسرعة، ما تلاقيش لهواها ريحة، ما تلاقيش لهواها ريحة. السنين بكحة وصريحة. أمي ما بتعرفش تجرح بس ياما بتتجريحة. لما جت وقفت قصادي قالت لي انت امتدادي، انت نور عيني اللي شبهي، انت دونا عن ولادي. وقتها انا كنت غاوي الغناوي، كنت اسيبها قاعدة وانزل اترمي في حضن القهاوي. هي دي يا احلى عيشة، هاتلي نار على فحم شيشة، هاتلي طاولة